السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كويزين سوما. اليوم غادي نحضروا كيك او سيترون مورانغي لعشاق الحامض او عشاق الليمون. غادي تعجبهم هذه الكيكه. غادي نحضروا غنحضروا كيك بكريمه الليمون والمورانغ على طريقه طاختو سيترون مورانغي. غير لا طاختو سيترون مورانغي كتكون بلا بات بريزي، وهنا غادي نديرها بالكيك، واختاريت انني نديرها بكيك بالمول العجيب. غادي نخليكم مع هاد الصور ونتلاقاو ان شاء الله في المقادير وطريقه التحضير. ما تنساوش اللي عجبو الفيديو يخلي لي لايك وتعليق، واللي اول مره كيزور القناه يخلي لي اشتراك، وشكرا. بالنسبه للمقادير الكيك غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، كاس ديال زيت نباتي، كاس ديال سنيده، معلقه كبيره ديال بافو او بودر الخشخاش، قبيصه ديال الملحه، قشور ديال حامضه، يوغورت طبيعي. غنحتاج 2 ديال الفاني، 2 ديال خمارات الحلوى، والدقيق حسب الخليط. ندوزو دابا نحضروا الكيك. غناخذ واحد الاناء، غنوضع فيه البيض ديالي اللي تيكون بحراره المطبخ، غنضيف ليه الفاني، السكر والملحه، ونبدا نخلط غير بالطراب اليدوي حتى يبان ليا شويه ديك السنيده بدات كذوب. نبدا نضيف الزيت بالتدريج، من بعد كنضيف قشور ديال الحامض وكنضيف البافو وتنحرك. ملي كيندمجوا ليا العناصر كنزيد دانون مسوس وكنحرك مزيان. من بعد كناخذ واحد الغربال وكنبدا نغربل فيه الخمارات الحلوى اللي الوزن ديالهم بجوجهم المجموع 14 غرام، وكنبدا نضيف الدقيق بالتدريج بشويه بشويه حتى كنحصل على خليط ديال الكيك. في هذا الوقت راني مسخنه الفرن على 180 درجه، وغادي نخوي الخليط في الكيك اللي قلت لكم المول العجيب. بعد ما مدهنته بالزبده ورشيته بالدقيق غادي نخوي فيه الخليط وندخلو حتى يطيب ليا الكيك ونخرجو. وغادي تشوفوا هاد اللقطه راه تقطعت ليا، ولكن غتشوفوني ملي خرجت الكيك هو هذا. غادي نخليه يبرد جانبا وندوزو باش نشوفوا المقادير ديال كريمه الحامض. غنحتاج كاس ديال عصير الليمون، وكاس ديال السكر، 2 بيضات، معلقه كبيره ديال الزبده، قشور ديال حامضه، معلقه كبيره ديال النشا. غادي ندوز نحضر الكريمه. غناخذ واحد الكاسرول غادي ندير فيها 2 ديال البيضات، كاس ديال عصير الليمون، كاس ديال سكر سنيده مع فاني، وغادي نحط النشا معلقه كبيره وقشور الحامض، وندوز نوضع هذا الخليط. بعد ما نحركو غادي نوضعو فوق النار مع التحريك. غادي نبقى نحرك حتى نحصل على كريمه شبيهه للكريم باتيسير. في الاخير كنطفي النار وكنوضع ديك معلقه الزبده، كنبقى نحرك. من بعد كنديرها في واحد البول، كنغطيها بالفيلم اليمونتير وندخلها للثلاجه حتى تبرد تماما. بالنسبه لا مورانغ اليطاليان غادي نحتاج نص كاس ديال بياض البيض مع كاس ديال فاني زايده عليه فانيا، كاس ديال السكر مع فانيا عفوا. غادي نخلط هاد 2 عناصر او 3 العناصر، نخلطهم غير بالطراب، ومن بعد غادي نوضعهم فوق بان ماغي. ومهمه واحد القضيه، خاص البان ماغي يكون الماء قليل، ما يكونش قيس ليا البول. غادي نبقى نخلط مزيان، وانا مره تنقيس بيدي ما خش هذا الخليط يسخن ليا، خصو يبقى دافي وغير يبان ليا داب السكر نحيدو من فوق البان ماغي. ها هو دابا حيدته. غادي نبدا ناخذ دراب كهربائي ونبدا بسرعه متوسطه في الاول، من بعد كنبدا نزيد في السرعه بشويه بشويه حتى كنحصل على مورانغ كي غادي تشوفوا تيبان ليا هذاك المنقار اللي كنعرفوا به المورانغ راه دار هو هذا. في هذا الوقت راه مازال ما طلعتش ليا لا مورانغ مزيان. غادي نضيف قطرات من قطرات من المركز ديال الحامض، وغادي نضيف ملعقه ديال سكر الثقيل او سكر كلاصي، وغادي نعاود نطرب هذا السكر كلاصي بحال غادي يمص ليا هذوك السوائل اللي بقاو في هذا البيض، وغادي يجيني واقف
من بعد كتشوفوا هذه هي النتيجه اللي خصني نحصل عليها. خص يكون هذا المنقار واقف، وهذه هي لا مورانغي لا ايطاليان. غادي نديرها في واحد البوش ونخليها حتى هي تبرد مع الكريمه الاخرى. وندوز دابا نجبد هذيك الكريمه اللي بردت ليا ديال الحامض، غادي نعاود نطربها باش تولي ليا ليس. كي كتشوفوا ملي كنعاود نطربها كتولي ليس. كناخذ الكيك ديالي وكندير فيه الكريمه، من بعد كناخذ واحد لادوي وكنديرها في البوش اللي درت فيه لا مورانغ، وكنبدا نصايب واحد الوريدات وكنحاول نجبد دوك الوريده حتى كنحصل حتى هي فيها على المنقار باش تبان بانها راها مورانغ ماشي كريمه. كنستمر على هكا حتى كنغطي ديك الكريمه ديال الحامض كامله. من بعد كناخذ واحد الشاليمو، راه دابا كنشعلو، واخا كنشعلو بالضو ديال النهار ما تيبانش. المهم تناخذ هاد الشاليمو، اللي ما عندوش الشاليمو ماشي مشكل، كنشعلو شويه ديال الفران، كنشعلو غير من الفوق وكنقربوه شويه. كندخلو الكيك غير واحد 3 ديال الثواني ولا 4 ثواني وكنخرجوه. كي كتشوفوا كنكراميليزي المورانغ ديالي. من بعد كناخذ شويه الحامض كنقطعو الشكل اللي بغيتو وكنبدا نزوق به الجوانب ديال الكيك اللي بقاو ليا خاويين. من بعد غادي ندهن هذا الحامض بالناباج وغادي نرشوه بشويه البافو وزوقت بشويه النعناع. وكانت هذه هي النتيجه، كيك او سيترون مورانغي كتجي زوينه. اللي عشاق الحامض غادي تعجبهم. نتمنى تعجبكم الوصفه وبالصحه والراحه. مع السلامه.